السلام عليكم. الموضوع ديال اليوم يتعلق بلافيكتاسيون دو ريزولتا. كما تعرفوا ان كل عام تكون عندنا واحد الريزولتا سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. دونك كما كان الحال هذيك الريزولتا تندير لافيكتاسيون ديالها. دونك الا كانت بوزيتيف غتدير لافيكتاسيون ديالها، ولا كان نيجاتيف غتدير لافيكتاسيون ديالها اوتوماتيكمون روبور انوفو. وهادشي كله هو تيدوز على حساب لا ديسيزيون ديال لاسومبلي جينيرال اوردينير. دونك كما كندوزو لا سيزي ديال لي زيكريتور كونطابل ابارتيغ من لي دوكيمون، l'affectation de résultats تدوز ابارتيغ من لاسومبلي البروسي فيربال ديال لاسومبلي جينيرال اوردينير. وكما نلاحظوا في ليكزومبل اللي غنحاولوا نشوفوا اليوم ان سيبوزون هاد لا سوسيتي اللي خدناها كوم اكزومبل ديال اركابيتا. دونك سيبوزون هاد لا سوسيتي هادي دونك في لاسومبلي جينيرال اوردينير داروا باغ اكزومبل لو 1 جوان. دونك هنا في 2017 دونك نعقلوا على هاد لا دات هادي. دونك لا دات ديال البروسي فيربال هو 1 شهر 6. دونك هنا لي زاسوسي ابري لا ديسكسيون ديالهم في لاسومبلي جينيرال قرروا بانهم على حساب هاد البينيفيس اللي خدمنا في ليكزومبل عطانا في لو بيلون واحد لي بينيفيس نت ديال 505,241,67 اللي هو بينيفيس نت ديال ليكزارسيس. قرروا انهم ياخذوا نديروا 5% ديال لي ريزيرف ليغال اللي هي عطاتنا 25,262,08. وقرروا انهم يحطوا في لوغوبور انوفو 79,979.59، وغيبقى لنا ان بينيفيس اللي هو ديستريبيابل اللي هو 400,000 درهم. دونك هذا 400,000 درهم هما لي ديفيدوند بروت، دونك الارباح الخام. من بعد هاد الارباح اللي هو خام اللي بغاو هاد لي زاسوسيا او لي اكسيونير انهم ياخذوا هاد الفلوس هادو، ضروري انهم يخلصوا عليهم لا غوتوني على السورس اللي هي 15%. دونك تنحيدوا هاد 15% اللي غتمشي للطا كوم غوتوني على السورس اللي هي 60,000 درهم، غيبقاو لنا ديفيدوند نت 340,000 درهم. الوغ دابا لي زاسوسي هما تفاهموا هنايا، داروا بليتو لي زاسوسي ولا زيكسيونير تفاهموا داروا لافيكتاسيون ديال الريزلتا ديالهم على حساب لو بي في. دونك هاد لو بي في عندنا كيفاش حنا غادي نخدموا هاد لو بي في؟ غادي نديروا هاد لي ديسيزيون كوم دي زيكريتور كونطابل. دونك كيفاش خصنا ندوزو حنايا نترجموهم في الالغوريثم اللي غادي نحولوه في لي زيكريتور كونطابل ديالنا. دونك هنا غادي نرجعوا للدرس ديالنا. دونك نحاولوا نشوفوا هذاك ليكزارسيس اللي ديجا خدمناه وجبنا به لا بالونس دونطري فريمون لا شفتوا لا بالونس دونطري. دونك هنا نفس لو ريزولتا اللي دار عليه البي في لاسومبلي جينيرال. دونك من بعد هذا اول حاجه تنديروا بها هو كنمشيو ليزوبيراسيون اللي بها تنديروا لانيولاسيون. تنديروا لانيولاسيون سيتادير هذوك لو ريزولتا اللي عندنا وجاي في الكونت 1191 اللي هو ريزولتا ديال ليكزارسيس اللي هو كريديتور. اول حاجه غادي نانوليوه بالريزولتا نيت اون انستونس، دونك اللي هو اون انستونس دافيكتاسيون، حيت في جونفي فيفري مارس افريل وماي هاد لي زاسوسي او لي زاكسيون مازال ما اجتمعوش باش يديسيديو لافيكتاسيون دو ريزولتا. كيفي انا اول حاجه كندير هي لانيلاسيون، وهذا هو الخطا اللي تيدير الاغلبيه انهم تيمشي ديريكتومون لافيكتاسيون. هو ماشي خطا مي حبذا انه يكون بهذه الطريقه هذه. دونك في لو بروميي كندير لافيكتاسيون نقول لكم علاش. الوغ سيبوزون بغيتي باغ اكزومبل ان بارتنير بونكير طلب لك مثلا واحد لاسوسياسيون اللي هو بلون بروفيزوار غيطلب مثلا في المو 5. هنا او نيفو دو لوجيسيال ما يمكنش ليه يخرج لك حيت ديجا الكونت ديال الريزولتا عامر، يعني ما يمكنش تخرج بها بلون بروفيزوار. ضروري هذيك لو ريزولتا ديال الان تحيدها باش تلقى باش تعمر بها ديال هذوك لي زيكريتور اللي دوزت باش توجد البيلون بروفيزوار. دونك ضروري من الاول كندير لانسون كيما كندير لانيلاسيون ديال لي ستوك في الديبي ديال ليكزارسيس، لانيلاسيون ديال لا شارت كونطابل دافونس ديبي ديال ليكزارسيس، كندير لانيلاسيون ديال الريزولتا. دونك كناخذوها من لو ريزولتا ديال ليكزارسيس كنديوها الريزولتا نت اون انستونس دافيكتاسيون نحطوها في كونت واحد 8. دونك هاي الكريتور دوزناها انولنا. من بعد علاش باش تعرفوا بلي اصلا كنجيو هنايا ونكليكينا في لاسيمولاسيون. دونك كنديروا كونت 1191. دونك لاحظتوا دونك هنا الريزولتا ولات فيها سولد زيرو. دونك هاد انولات ولا عندنا لو كونت 1181 اللي هي اون انستونس. دونك تنبقاو خدامين اون انستونس. دابا هنا لو موا 6 اللي هو 1 جوان غنجيو هنايا. الوغ لي اسوسي اون ديسيدي انهم يفرقوا هاد الريزولتا، سيتادير
دونك اول اكريتور دونك انا حاولت ديجا دوزت ليكريتور باش ما ناخذش الوقت. دونك لو ان 6 اول حاجه غادي انوليو هذاك لانستون دافيكتاسيون دو ريزولتا مع لا ريزيرف ليغال اللي هي الكونت 1140 دونك ب 5%. دونك كنمشيو على حساب داكشي اللي عندنا في لي بي في دونك 25262. اوكي فوالا. دونك دوزيام اكريتور كذلك غادي نكريديتيو بليتو غادي نديبيتيو لو كونت 1181 كما العاده افيك لو كريدي ديال 1161 اللي هو الروبور انوفو دونك 77000. الحاجه الثالثه دونك لا تروازيام اكريتور اللي غندوزو غادي انوليو 1181 في الدي بي افيك الكريدي ديال الكونت 4465 اللي هو سوسي ديفيدوند ابيي. غادي يبقى لنا لا روتين على السورس اللي هي غادي نديبيتيو 1181 افيك ايطا امبو اي تاكس ابيي اللي هي 60000 درهم. وبهذا الا مشينا دابا نشوفوا لا سيميلاسيون ديال الكونت 1181 غنلقاو حتى هو اكزاكتومون ايكال 0. دونك 1181 دونك اونطري دونك هو ايكال 0. دونك هو ديجا دخلت لي الريزولطا في لو 1 دونك اون كونتر بارتي ديالها الريزولطا ديكزارسيس بلانيلاسيون مع لافيكتاسيون نونسونس دافيكتاسيون بليتو. فاش دارت لافيكتاسيون دارت لو 1 6 اما لي زيكريتور ديجا. دونك هنا الريزيرف ليغال لو روبور انوفو لي ديفيدوند بريت و الغوتين على السورس. دونك وهكا تنكونو ديجا دوزنا. ابخي تنجيو باش ندوزو لو تريتمون ديالنا. دونك من بعد فاش كندوزو لو تريتمون ديال البادون دونك فوالا هو لو تريتمون داز. دونك هنايا جوازي لو بيلون اللي هو نورمال دونك ندير دونك 7 اي فوالا اول بيلون دان. دونك غنمشيو ديريكتومون مع ليزيكريتور كاملين. دونك غنمشيو لهنايا لافيكتاسيون دو ريزولتا. لاحظتوا دونك هنا الريزولتا نيت ليكزارسيس هنا في لاني ان كانت هي 505,241.67. دونك ان بلس 1 دونك اش بقى عندي لي ريزيرف ليغال والروبور نوفو فقط هما الفلوس هما اللي غيبقاو عندي او نيفو د لا سوسيتي. بار كونتر هذيك 400,000 اوتوماتيكمون خرجات من لو كونت د لا سوسيتي سادير لي زاسوسيون لي زاكسيونير خداو ديك 340,000 درهم و ليطا خدات 60,000 درهم. دونك هنا ما غادي يبقاو عندي غير هاد لا ريزيرف ليغال او الروبور انوفو. دونك كما تلاحظوا دونك فوالا لو بيلون ديالنا ابخي فاش دوزنا الريزولتا. دونك هنا دو ليكزارسيس ان موان 1 بحال حيت مازال ما دوزنا اوكين اكريتور في ليكزارسيس ابار هاد ليكريتور اللي دوزنا د لافيكتاسيون دو ريزولتا واللي هي في الغالب ما عندها اوكان امباكت على الريزولتا. دونك حتى لهنايا غادي نكونوا سالينا الدرس ديال لافيكتاسيون دو ريزولتا ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا ليكزارسيس كيفاش كنديروا ليه. دونك نخليكم حتى الموضوع الحلقه القادمه ان شاء الله اللي نحاول نطرق فيه الكيفيه ديال لامبورطاسيون ديال لا بالونس من طوباج بليتو ليكسبورطاسيون ديال لا بالونس من طوباج فيغ ليكسيل. دونك حتى الحلقه الجايه ان شاء الله.